السلام عليكم المتتبعين العزاز ديالي. اليوم جبت لكم شقه تحت الطلب ديالكم. الناس اللي تيقولوا لي نوال جيبي لنا شقق في عين سبع الدار البيضاء. هاد الشقة هذه ديالكم، شقه جميلة ما شاء الله، تتواجد في الطابق الاول، مساحة ممتازة، ثمن مناسب. شقه تتواجد في الدار البيضاء عين سبع قرب مرجان، قريبه من جميع المرافق وجميع المواصلات متوفرين، كاين ترام، كاين جميع المواصلات متوفرين. بالنسبة للشقه تتواجد في الطابق الاول، مشمسه، فصالتها زوينة، ما ضايعة فيها حتى شي حاجة في الفصاله. على l'entrée كنلقاو séjour، en face معاه كاين صالون، فيها جوج البيوت، la cuisine، الحمام. فالناس اللي مهتمين بالشقق في عين السبع، هاد الشقة هذه تحت الطلب ديالكم، فمرحبا بكم. ما عليكم الا تواصلوا معايا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو، وجيو شوفوها وشوفوا الموقع فين تتواجد هاد الشقة هذه. والله يسهل على الجميع يا رب، والله ييسر الامور للجميع يا رب. خليكم مع la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات. مرحبا بالناس اللي دخلوا جداد، ومرحبا بالجاليه المغربية، ومرحبا بالمتتبعين العزاز الاوفياء ديالي اللي دائما كيشجعوني كيخليو ليا تعاليق زوينة بحالكم. الله يسهل عليكم والله ييسر لكم الامور يا رب. بالنسبة لهاد الشقة هذه كما قلت لكم تتواجد في عين سبع، premier étage، مشمسه، فيها séjour، صالون، جوج البيوت، la cuisine، الحمام. بالنسبة للثمن ديالها هو 39 مليون، قابله القليل من النقاش. وبالنسبة لل métrage فيها 57 متر. فالناس اللي مهتمين مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا وجيو شوفوا الشقة مباشرة. راه شقه جميلة ما شاء الله، كما كتشوفوا معايا la cuisine تبارك الله مصلوحه نقية، وجات في موقع كلشي كاين حداك، جميع المرافق متوفرين وجميع المواصلات متوفرين، كلشي كاين حداك. فالناس اللي مهتمين بهاد الشقة هذه مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا وجيو شوفوا الشقة مباشرة. والله ييسر الامور للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. اي واحد كيتمنى شي حاجة فالله ييسر ليه فيها يا رب. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم. ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم ومن ال partage ومن الجيمات. الله ييسر لكم الامور يا رب باش تعم الفائدة، وهادشي اللي كنتمناو. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال يا رب.